السلام عليكم بنات، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي عاملين مع الصحه؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. المهم اليوم شاركت معكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله من الميديا مارك، نهار Black Friday. كانت الدنيا مطرطقه عامرة بزاف بزاف. المهم عملت واحد بويلطه تمايا وصورت واحد شوية غير هيدا. المهم الدنيا كانت عامرة بزاف بزاف، حيت كلشي ماجي كيجري كيجيب لهم الله راه بصح. هما راه اصلا كيكون نفس الثمن، غير كيعملوا كيبان لي انا كي ما نعرف الله اعلم، انا كيبان لي ما كينقصوا والو. انا بالو لي ضربت دوره مسبة مثلا تلافز، شفتهم واحد شوية مهبطين لهم، اما مسبة لحاجات اخرين من بينهم ديك القلايه الهوائية، انا بانوا لي الاثمنه كما هما، ولكن كيبينوا بانهم راه ناقصين، والله اعلم عاودت ما نعرف. المهم هادشي اللي بان لي انا. المهم ضربت لكم واحد الدويره، انا باقي ماشية تشوفوا غير الناس. المهم مشيت لبلاصه التلفازات، ضربت فيهم واحد شوية الدورة. المهم تما وديك القلايه الهوائية نفس الثمن بقات، نقدر نقول لهم كان ناقصين، كانوا عاملين شي 80 هيدا 90 100، وباقي نفس الثمن. غير هما شنو واقيلا كيزولوا ديك التيكس كحل وكيعملوا حمر، زعما راه منقصين. ايوا ما نعرف، قالي كنصور لكم على الناس ماشا داخله، دهشت بزاف ديال الناس كاينه تمايا بزاف، عامرة الدنيا. هما عندهم هاد النهار ديال Black Friday كلشي خارج يشري، زعما راه منقصين. المهم نتوما تشوفوا الاثمنه ديال التلافز شحال عاملين لهم. ها نتوما بحال هاد التلفازه هادي عاملين لها 2000، 2 مليون وشي 800 هيدا. وها نتوما المهم الدنيا عامرة، فيما مشيتي كتصب قدامك الناس. شفت ضربت دوره هنايا في التلافز هيدا واحد شوية، وفيما كتبغي توقف بالعاد الناس كاينه تما. وثلاث عندهم تلفاز واعرين، ميديا مارك واعرين فنين. ها نتوما هادي ميديا مارك ديال الكركون، كاين التلافز 55 عاملين لهم ديك 500 الاورو مثلا، 400 فحال دابا هادي عاملين لها 900، كانت ب1300. هادي LG بانطايه كبيرة اكثر من 55. هادو اصلا بلا Black Friday كيكونوا يعني عندهم هاد outlet كينقصوا لهم، ملي كيجيبوا مثلا شي حاجة جديدة راه كينقصوا الحاجات اللي قدامين كينقصوا لهم. شوف شحال ديال الناس كاينه. كنبغي نصور هيدا الاثمنه ولا شي حاجة والو، قدامي الناس ما يمكنش. ها نتوما هادي 550 كانت ب880. LG حتى هي بانطايه 55. تصوير واعر فيها. صونا لي التليفون مخلونيش نهضر. ها نتوما عملت واحد بولطه هنايا واحد شوية تشوفوا شنو كاين اثمنه. هاي Black Friday هادي صورتو السبت في الليل. هادي 665. كيبان ديك التصوير كيحمق. 930 كانت 1300. هادو نقصين لهم، يمكن ماشي على Black Friday، دائما ملي كتمشي كتصيبهم ناقصين، كعاملين outlet فواحد كيحطوا شي تلافز هيدا قدام شوية كيهبطوا لهم شوية الثمن. هادو شحال الناس كاينه، واخا تبغي تمشي تصور هيدا والو. هادي 828، هادي 900 الاورو كانت 1150، عملوا لها 900 الاورو. هذه 700 و 800 الاورو هذه. انا ما كنعملش الموسيقى porque كنت عملت شي فيديوهات الموسيقى وخا كنت حطيتهم شحال هادي من عام الاول محطوطين عندي وعملوا لي فيهم copyright جوج الفيديوهات. بقيت كنفضل الصوت ديالي ما نعملش الموسيقى نهضر. المهم كنبين لكم شنو كاين. اللي باغي يشري التلفازه هما ناقصين لهم الاثمنه، يعني ناقصين بزاف. يعني التلفازه قداش نيه تديها ب 450 500، هذه 333 كانت كتعمل 550، هاي 333 كانت كتعمل 550. يعني بلا Black Friday كتكون يعني كيعملوا كينقصوا الاثمنه. ها نتوما 333 500 وكبيره فيها التصوير مزيون. pantalla شي 55. هذه 672. لازم ناقصين 100 الاورو. جايبين هاد stock حاطينه تما لان الناس عرفتي اوف شحال الناس بالعاد الناس زعما كيقولوا راه منقصين الثمن كلشي جا كيجري. هادي نهار Black Friday LG. هادو كاملين منقصين لهم الثمن. هذه 550 كانت ب750. قداش نية تصوير واعر. يعني التلفازه فيها colores باينين تما عاود كيبانو más تجيبهم للدار كي ها نتوما شنو كاينه. هذه 2100 الاورو. شحال د الناس. هنايا جهة لابادورات وداكشي، لابادورات لاباخيات. المهم منقصين زعما 100 الاورو. انا مشيت صورت شوية ديال الماكينة القهوة. هاد المقالي عاملين 3 Tefal مزيونين. Tefal ب30 الاورو، 30 الاورو و3 المقالي مزيانه. وهادو كوكوطات شحال غاليين، 127 الاورو. نفس الماركة كاينه في Alcampo تديهم ديك 60 الاورو، 55 تقدر ديها 50، نفس الماركة. هنا كاينه الكوا ديال هاد الطناجر غاليين بزاف. هانتوما inox عندهم هنايا. هادو القلايه الهوائية ها هي، وكاينه عاد Thermomix حتى هما حاطينهم منقصين لهم زعما شوية. هاد Moulinex اللي صورت شفتها اونلاين عاملين لها 200 الاورو، عملوا لها زعما في هاد Black Friday عملوا لها 100 الاورو. هادي 109 دابا عاملين لها Moulinex مزيونه هادي، ثمن مناسب 109. اصلا كانوا شحال كنت صورتهم بهذا الثمن هذا، يعني ما كيبانليش انا نقصولهم. هادي ب50 بالزيت. 100 الاورو. هذه ما تحتاج والو، تحتاج غير هذه بوحديتها، طيب فيها كلشي. ها هما الترموميكس. 198. هادي عندنا 170، عملوا لها 95 الاورو، نقصوا زعما 95 الاورو عملوا لها. هما اصلا كانوا بهاد الثمن، هادشي اللي ظهر لي والله اعلم. هادي ب70، كانت 140، 140 الاورو، عملوا لها 70 الاورو. هادو عاود هما عاود مولينيكس، هاد عملوا لها 75، كانت 140، عملوا لها 75 الاورو. هادي كانت 250، عملوا لها 150. فيها جوج البلايص تعمل مثلا الجداد ولا الحوت ولا اللي كتب الله، وجهه اخرى تعمل فيها الخضرة ولا بطاطا مقلية. هي كتعمل فيها الفلفله كتشوى، كتعمل فيها اي حاجة، البطاطا كلشي، الحوت تشرملو تحطو في واحد الجهة مثلا، الجداد مثلا، فيليتيس هيدا. المهم اي حاجة تقدر تعملها فيها. هادي كانت 150، عملوا لها 115. هادو كتعمل فيهم اي مثلا كوتشاره هيدا الزيت وتخلط، الا غتعمل مثلا جداد ولا مثلا الحوت، غير كوتشاره ولا بطاطا مقلية مثلا، ما كتعملش الزيت بزاف. بالنسبة للناس د الريجيم اللي ما خصهمش القلي، واصلا القلي ما صالحش القلي في الزيت. هذه 140 مولينيكس. هما هادو كاملين قلايه هوائية كلهم. 89 هذه كتعمل. والمراكي عاود كل واحد وشنو كيعجبو، مولينيكس ولا المهم عندهم المراكي هنايا بزاف. هادو هما كيجيو بهم الرغايف وديك الشيء، كانوا خرجوا بزاف هادو اللي لتحت. 115 الاورو هادي 145. الشوايه التحتانيه د البلانشا هضرت عليها عندهم، حيت دابا خرجوا ما كامل فيهم رغيفات ولا هادي مزيونين عندهم حتى هما. هادو كاملين اشكال وانواع، وبنادم يدي على حسب اللي يقدر عليه بطبيعة الحال. هذه كتعمل 89، راه كاينين غير ب50 الاورو، كاينين هادي ب70. هادي ب78، 67. كاينه كحلة كاملة، كاينه بلاطة، كاينه بيضة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام فيديو.